السلام عليكم. في هذه الحصة هذه إن شاء الله غادي نتعرفوا على الجزء الثاني من الدرس ديالنا ليكواسيون دون دروات. غنشوفوا فيها دو بارتي الأولى هي كومون ديتيرميني ليكواسيون ريدويت دون دروات باراليل à une autre. والدوزيام بارتي كومون ديتيرميني ليكواسيون ريدويت دون دروات بيربونديكولير à une autre. قبل ما نبداو غادي ندير واحد البتيت ريفيزيون على داكشي اللي شفنا في البارتي الأولى. في البارتي الأولى تعرفنا أول حاجة على ليكواسيون ريدويت دون دروات. قلنا ليكواسيون ريدويت دون دروات دي باغ اكزومبل كتكتب على الشكل y ايكال ا mx بلس بي. قلنا هاد ام هذا كيتسمى لو كويفيسيون ديريكتور ولا لا بونت، بالعربية تنقولو لو ميل، وهذا لوردوني ا لوريجين هو الارتوب عند الاصل. شفنا اول حاجه تعرفنا على ليكواسيون ريدويت. شفنا بان كاين واحد النوع اخر ديال لي زيكواسيون كيتكتب على هذا الشكل كيتسمى ليكواسيون كارتيزيان. شفنا كيفاش نردو ايكواسيون كارتيزيان ايكواسيون ريدويت. On calcule y en fonction de x. بعد ذلك شفنا كيفاش نرسمو comment tracer une droite à partir de son équation. قلنا كيفاش نرسمو une droite à partir de son équation. كنحددو دو بوين منو، كنعوضو x بشي عدد وكنحسبو له y ديالو. كل x عنده y ديالو، كل اكس غتحسبو له y ديالو. كيعطيك لابسيس وتيعطيك لوردوني. شحال خصني من بوين؟ كيكفيني دو بوين مثلا ا و بي، وكتحدد لي كوردوني ديالك، كتعزل نتا اكس وكتحسب y، او العكس تعزل y وتحسب اكس وكيعطيك دو بوين وكترسم لا دروات ديالك. شفنا كيفاش نحددو ليكواسيون ريدويت دون دروات كي باس بار دو بوين. مثلا عندك واحد لا دروات نسميوه ا بي باس بار ا و بي. كيفاش تحدد له ليكواسيون ريدويت ديالو؟ سيتادير خصك تحسب له ام وتحسب له بي. كيفاش تنحسبو ام؟ دونك العلاقه باش نحسبو ام هي y بي موان y ا سور x بي موان x ا. و ابري ملي كنحسبو ام كنعوضو بشي بوين من هاد لي دو بوين هنا، حيت هاد لي بوين ابارتيان لا دروات دونك كيفيريفيو ليكواسيون، وكنحسبو بعد ذلك بي. دونك تقريبا هادشي اللي شفنا في البارتي الاولى. ندوزو بعد ذلك البارتي الثانيه. دونك غادي نشوفو دابا ملي شفنا كيفاش نحدو ليكواسيون دون دروات باس بار دو بوين، دابا غنشوفو كيفاش نحدو ليكواسيون دي دروات باراليل ا اون اوتر. دو دروات باراليل تيكونو بحال هكا، سيتادير الا لاحظنا بحال هكا تيكونو مايلين بنفس الدرجه. يعني مثلا هانت لاحظوا معايا لونغل اللي هنا غتكون كتساوي لونغل اللي هنا، سيتادير بان الا عندهم نفس هاد لونغل يعني ان يكون عندهم نفس الميل، حيت الميل عنده علاقه بهاد الزاويه من بعد نشوفوها. دونك غيكون عندهم نفس الميل. دونك اش تنقولوا؟ الا كانوا دو دروات دي و دلتا باراليل، فهذا كيعني سينيفي بان الميل ديال دي كيساوي الميل ديال دلتا. دونك هذه خاصيه غادي نخدموا بها ان شاء الله. دونك فاش يكونوا دو دروات باراليل تيكون الميل ديال الاول كيساوي الميل ديال الثاني. و ابخي ملي كيكون الميل الاول كيساوي الميل ديال الثاني كتقدر تعرف ديك الساعه الميل ديال هذاك لا دروات اللي انت باغي، ومن بعد غادي تحسب له بي بميثود اللي كتعرفوا اللي تعرفنا عليها في الجزء الاول. دونك باش نضبطوا هادشي وباش نفهموا هادشي غادي ناخذوا اكزامبل وغنشوفوا منه كيفاش نحدوا ليكواسيون دي دروات باراليل ا اون نوتر. يلا دونك قلنا باش نضبطوا مزيان باش نفهموا اكثر غادي ناخذوا ليكزامبل التالي. Déterminer l'équation réduite de la droite D qui passe par E-2, 5 et qui est parallèle à delta. L'équation dielo, delta l'équation dielo, y égale à 3 sur 2x moins 1 tiers, moins 1 sur 3. Donc première chose, نحددو l'équation réduite ديال D. يلا on a l'équation réduite de D. نتا على droite D كتكتب على الشكل ياش y égale amx plus p. توجور كتبدا بنفس الطريقه. يلا بروميير شوز شنو خصك تحسب لي ام؟ اول حاجه كالكولون. دونك كالكولون ام. كيفاش نحسبو ام؟ ما غنحسبوهاش كيما درنا في الجزء الاول ام ايغال y بي موان y ا. لا،
علاش هنا ما يمكنش نديروها؟ حيت عندنا غير بوان وحده. دونك غتحدد ليكواسيون ديال دي بوان وحده، ما يمكنش، خصك بوان وحده اخرى. هنا غتخدم البروبريتي اللي شفنا، اللي عاد شفنا قبيله شويه. اش تقول البروبريتي؟ بانه ملي تيكونوا دو دغوات باراليل تيكون عندهم ميم كوفيسيون ديريكتور. دونك شنو غادي نقول هنا؟ اون دي باراليل دلتا. مزيان. اش كيعني هذا؟ سينيفي او دونك في كو الميل ديال دي، الكوفيسيون ديال دي كيساوي الميل ديال دلتا. واخا شحال الميل ديال دلتا؟ ها هو عندك ليكواسيون ديال دلتا هاي. شحال الميل ديال دلتا؟ ها هو 3 sur 2. دونك هاد 3 sur 2 غتعطي دي ايكال اش؟ 3 sur 2. واخا دونك هو قال لك دي باراليل دلتا. مزيان. دونك قلنا الميل ديال دي كيساوي الميل ديال دلتا، ودلتا عندنا ليكواسيون ديالو اللي هي 3 sur 2. واخا الا كان دلتا ما عنديش ليكواسيون ديالو، الا دلتا ما عندكش ليكواسيون ديالو، خصك تحسب له الميل باش تقدر تعطيه للدي. مثلا نفترضوا ان دلتا ما عطاكش ليكواسيون ريدويت، شنو يقدر يعطيني؟ مثلا ما عطاش ليكواسيون ريدويت، يعطيك ايكواسيون كارتيزيان. اش كدير انت؟ كتقبض ديك ليكواسيون كارتيزيان كترجعها ايكواسيون ريدويت وكتعرف منها الميل ولا حوايج اخرى. دونك غتشوفوهم غتشوفوا عاوتاني في لي زيكزارسيس. نكملوا دابا التمرين ديالنا او ليكزومبل ديالنا. قلنا دي باراليل دلتا، دونك ميل ديال دي كيساوي ميل ديال تا كيساوي 3 sur 2. كان انت حسبتي الميل ديال دي، عوض ما تحسبو بالميثود الاولى حسبناها دابا بميثود اخرى. دونك اش غادي دير دابا؟ تقبض هاد 3 sur 2 غتعوضها هنا، اش غتولي ليكواسيون؟ دونك ليكواسيون دو دي سورا ياس y ايكال 3 sur 2x بلس b. مزيان. واش غدير دابا؟ حسبتي ام عوضتي اش غدير؟ غتحسب بي. دونك كالكولون بي. كيفاش تنحسبوها 7 بي كتحسبها كيما حسبتيها في ليكواسيون فاش كنتي كتحدد ليكواسيون في الجزء الاول. كنعوضو شي بوين، نعوضو اكس ونعوضو ايكغيك ونحسبو بي بها. شمن بوين غنعوضو بها؟ خص بوين تكون كابارتيان لدي، ماشي اي بوين كتقبضها وتعوض بها، لا بوين ابارتيان لدي. رجعو ليكواسيون ليكزامبل ديتيرميني ليكواسيون ريدويت دو دي qui passe par E. دونك هو عطاك هو البوين، قال qui passe par E، يعني البوين اللي غتعوض بها هي البوين اللي كيدوز منها دي. وكنقولوا اون كالكولون بي. كالكولون بي E moins 2 5. دونك اون E شحال الكوردوني ديالو؟ moins 2 5 appartient à D. دونك اش كدير؟ كتعوض E هنا في ليكواسيون y E égale 3 sur 2 x E plus P. دونك y E شحال كتساوي؟ هي 5 égale à 3 sur 2 fois x E. شحال x E moins 2 plus P. واخا غنحسب دابا هادي. دونك 5 égale 3 sur 2. دونك كنحسب 3 fois moins 2 هي moins 6، ولكن هنا يمكن لي نسامبليفي ب 2، كتبقى لي 3 fois moins 1 هي moins 3 plus P. غنخلي P وغندي 3 لوطخ كوتي، يتبقى لي هنا 5 و moins 3 يولي في لوطخ كوتي plus 3. دونك P égale 5 plus 3 c'est 8. Donc l'équation réduite de D est y égale, نكتبو l'équation 3 sur 2x هي هادي 3 sur 2x plus ou P حنا حسبنا هو 8 plus 8. ونكونو حصلنا على l'équation réduite d'une droite qui est parallèle à une autre droite. غادي نعطيكم واحد التمرين على هاد الحالة هادي غتخدموه، وابخي غندوزو للبارتي الثانية اللي هي comment déterminer l'équation réduite d'une droite perpendiculaire à une autre. الآن غنشوفو كيفاش نحدو l'équation réduite d'une droite qui est perpendiculaire à une autre. perpendiculaire à une autre يعني متعامد مع واحد آخر.
دونك في البارتي اللي دازت شفنا كيفاش نحددو ليكواسيون دي دغوات باراليل لاخر واحد. دونك قلنا فاش يكونوا دو دغوات باراليل تيكون عندهم ميم كوفيسيون ديريكتور، يعني الميل هذا كيساوي الميل هذا. دونك كتاخد الميل هذا كتعطيه لهذا، وابخي كتحدد له ليكواسيون ديالو من البوان، كتاخد البوان اللي عندك وكتحسب بها. دابا فاش تيكونوا بيربونديكولار لاحظوا معايا هاد لي دو دغوات. اول ملاحظه غنلاحظ كنلاحظ بان الكوفيسيون ديال هذا ها هو شحال هو 2، والكوفيسيون ديال هذا موان 1.5. هاد لي دو كوفيسيون سون ديفيرون، يعني متخالفين. ديفيرون 2 ديفيرون دو موان 1.5. واخا اش غيعطيني هذا؟ غيعطيني بان لي دو دغوات نو سون با باراليل، يعني لي دو دغوات ماشي متوازيين، ما متوازينش مزيان. دونك الا ما كانوش متوازيين شنو غيكونوا؟ غيكونوا 50 متقاطعين، غيكونوا 50. دونك مثلا بغيتي تشوف ان دو دغوات واش متقاطعين او متوازيين، كتشوف الميلين ديالهم لي دو كوفيسيون ديريكتور. الا كانوا متساويين راهم باراليل دونك ما متقاطعينش، كانوا ديفيرون راهم متقاطعين 150. داكوغ مزيان. واخا حاجه اخرى بين هاد لي دو دغوات او بين هاد لي دو كوفيسيون، من غير انهم متخالفين يعني انهم متقاطعين، حاجه اخرى كاينه انه الا كان لي دو دغوات، الا ضربتي الدغوات الاول الكوفيسيون الاول في الكوفيسيون الثاني وحسبنا هنا 2 فوا موان، رقبتنا هذا وضربناه في هذا 2 فوا موان 1.5. اش غادي يمكن لي ندير هنا؟ غنسامبليفي ب 2 مع 2 اش غتبقى لي هنا موان 1. الا كان من غير انهم ديفيرون، الا كان الجداء ديالهم كيساوي موان 1 فهنا كتقول بان دي اي بيربونديكولار سور دلتا. ماشي غير متقاطعين، اكثر من متقاطعين غيكونوا متعامدين، هي حاله خاصه في التقاطع. دونك غيكونوا لي دو دغوات بيربونديكولار. دونك بروبريتي الا كان او باش يكون دي بيربونديكولار على دلتا، شنو خاص يكون السد؟ خاص يكون بان الكوفيسيون ديال دي الا ضربتيه في الكوفيسيون ديال دلتا كيساوي السد يساوي موان 1. دونك الا بغيتي تشوف واحد دو دغوات واش متعامدين، غتقبض الكوفيسيون ديال الاول غتضربو في الكوفيسيون الثاني غتحسبو، الا خرج لك موان 1 غيكونوا بيربونديكولار. مزيان. الا عندي دغوات بيربونديكولار لواحد اخر وبغيت انا نحسب منه الكوفيسيون ديريكتور، غنقول اون دي اي بيربونديكولار على دلتا، دونك الكوفيسيون ديال دي في الكوفيسيون ديال دلتا كيساوي موان 1. الوغ الكوفيسيون ديال دي باغي تحسب دي، الوغ الكوفيسيون ديال دي اش غيساوي لك؟ كيساوي لك موان 1 سور الكوفيسيون ديال دلتا. الضرب غنديو هذا لهنا غيولي مقسوم، دونك كوفيسيون ديال دي غيساوي لك موان 1 على كوفيسيون ديال دلتا. اذا ملي تيكونوا دو دغوات بيربونديكولار الكوفيسيون ديال واحد هو موان 1 على كوفيسيون ديال الاخر. دونك باش نفهموا عاوتاني غناخذوا اكزامبل نطبقوا فيه هادشي ونشوفوا كيفاش نحدوا ليكواسيون دي دغوات بيربونديكولار ا اون. دونك exemple, déterminer l'équation de la droite D qui passe par M moins de 1 et qui est perpendiculaire perpendiculaire sur delta. L'équation ديالو 3x plus 2y moins 1 égale à 0. كيفاش نحدو ليكواسيون ديال دي اللي كيمر من البوان ام و بيربونديكولار وعمودي على دلتا اللي ليكواسيون ديالو 3x plus 2y moins 1 égale à 0. كنعرف انه اش كتقول البروبريتي اللي شفنا قبيله، انه باش يكونوا دو دغوات بيربونديكولار دي بيربونديكولار على دلتا، فهذا اش كيعني سينيفي بان الميل ديال دي لو كوفيسيون دي في الميل ديال دلتا كيساوي موان 1، سينيفي بان الميل ديال دي ايكال موان 1 سور الميل ديال دلتا سور كوفيسيون ديال دلتا. اذا اش غندير انا؟ اولا خصني بعدا الكوفيسيون ديال دلتا اللي به غنحسب الكوفيسيون ديال دي، حيت هما عندهم غولاسيون بيناتهم انهم بيربونديكولار، يعني عندهم هاد الغولاسيون هي بيناتهم، ولكن هاد الغولاسيون باش تحسب واحد خصك الاخر. دونك خصني الكوفيسيون ديال دي. ملي غنجيب الكوفيسيون ديال دلتا غنجيب الكوفيسيون دلتا من ليكواسيون ديالو. انا شنو عندي هنايا؟ ايكواسيون كارتيزيان. شنو خصني ندير؟ برومييرمون غنحدد الكوفيسيون ديال دلتا، عاد نبدا نخدم ليكواسيون ديال دي. كندير نحددوها نحسب من ليكواسيون كارتيزيان نحسب ليكواسيون ريدويت. دونك اون دلتا ليكواسيون كارتيزيان ديالو هي 3x plus 2y moins 1 égale à 0. Donc l'équation réduite كنحسبوا y en fonction de x. Donc 2y égale
غنقبض 3x ندير لوطخ كوتي يولي موان 3 موان 1 موان 3x موان 1 ندير لوطخ كوتي يولي بلس 1. اش غندير دابا؟ نقسم على جوج. دونك y ايكال موان 3 نقسمو على جوج هنا وهنا sur 2x plus 1 sur 2. دونك ها هي ليكواسيون ديال دلتا. دونك دو الكوفيسيون ديال دلتا اش كيساوي الكاسات هو هذا موان 3 sur 2 ايكال موان 3 sur 2 موان 3 sur 2 موان 3 sur 2. دونك انا لقيت كوفيسيون ديال دلتا. دونك اش غندير دابا؟ غنحسب الكوفيسيون ديال دي ومنو عاوتاني نحسب نحدد ليكواسيون ديال دي. دونك لقينا ام ديال دلتا كيساوي موان 3 sur 2. دونك دابا ننطلقو نحسبو ليكواسيون ديال دي. اون ليكواسيون ديال دي كتكتب على الشكل ياش. دايما تنبداو بنفس الطريقه ام اكس بلس بي. كالكولون ام كيفاش غنحسبو ام هنايا؟ بهاد البروبريتي. اون دي بيربونديكولير على دلتا perpendiculaire sur delta. Donc الميل ديال دي في الميل ديال دلتا كيساوي موان 1 ايكال موان 1. الوغ ميل ديال دي اش كيساوي السد؟ موان 1 سور ديال ميل ديال دلتا. دابا الميل ديال دلتا هو عندي موان 3 سور 2 غنعوض. دونك الميل ديال دي كيساوي السد موان 1 سور موان 3 سور 2 هي شحال السد؟ هي موان 1. دونك عندنا خاصية ديال خارج ديال العددين de nombres rationnels. A sur b divisé par c sur d égale a sur b fois كتضرب في l'inverse c sur d l'inverse ديالها هي d sur c. donc غتجينا moins 1 fois moins 2 sur 3. donc moins 1 fois moins 2 c'est 2. donc الميل ديال d يساوي لنا الساد هو 2 sur 3. donc حنا حسبنا الميل ديال d مزيان. alors l'équation ديال d كتولي alors غتولي الكاسات هي y égale 2 sur 3x plus p. y égale 2 sur 3x plus p. دونك اش غادي دير دابا؟ تحسب لنا بي. بي الا لاحظتو في جميع الطرق يعني لحد الان شفنا 3 ديال الطرق كيفاش باش نحددو بها ليكواسيون دو نغود. شفنا الميثود الاولى ديال دو بوين، شفنا الميثود الثانيه ديال فاش يكون باراليل، وهذا الميثود الثالثه فاش يكون بيربونديكولار. في 3 ديال الحالات بي كيتحسب بنفس الطريقه، يعني كتعوض بشي بوين، كتاخد اكس و ايغريك منين تاخدهم بشي بوين كي ابارتيان لداك لا دغوات وكتعوضها هنا. دونك هنا البوين هي ام، قالوا لنا ديباس باغ ام. دونك اون شنو نقولوا؟ اون ام ابارتيان ا دي. اون ام ابارتيان ا دي. دير قبيله لقينا ليكواسيون ديالو هي 2 sur 3x plus p. دونك غنعوضو m في ليكواسيون. دونك ym égale à 2 sur 3 xm plus p. يلا ym شحال هي؟ 1 égale à 2 sur 3 fois xm شحال هي؟ moins 2 plus p. يلا 1 égale 2 fois moins 2 c'est moins 4 sur 3 plus p. غنخلي p وغندي 4 sur 3 l'autre côté 1 plus moins 4 sur تولي plus 4 sur 3. donc p égale وحدو المقام عندنا 3 fois 1 ما عندوش المقام دونك غادي نقسمو على واحد. دونك غتولي 1 sur 1 plus 4 sur 3 نضربو 3 fois 1 c'est 3 plus 4 sur 3. donc p égale à 7 sur 3. alors l'équation de d هي équation réduite de d, équation réduite de dA d. donc y égale à 2 sur 3x plus 7 sur 3. ونحصلنا على l'équation de droite qui est perpendiculaire à un autre droite. دونك هذه هي ميثود. هذا هو اخر ما عندنا في الدرس ديالنا، وحويجات اخرين غنشوفوهم ان شاء الله في التمارين. دونك كيفاش نحددو ليكواسيون ريدويت دون droite qui est perpendiculaire à une autre droite.
دونك غادي نحاول نلخص لكم كاع هادشي تقريبا اللي شفنا في الدرس ديالنا في واحد 2 دقائق او 3 دقائق. دونك كخلاصه شنو شفنا في الدرس ديال ليكواسيون دو دروات؟ شفنا برومييرمون تعرفنا على ليكواسيون دو دروات. قلنا ليكواسيون دو دروات هي واحد العلاقه تتكون ما بين ارتوب وافصول ديال لي بوين لي زابسيس لي زوردوني تاع لي بوين ديال لا دروات، كتكتب على شكل y ايكال ام اكس بلس بي. قلنا لا دروات عنده ايكواسيون اخرى اللي هي ليكواسيون كارتيزيان اي اكس بلس. تعرفنا كيفاش نحولوا شي ايكواسيون الكارتيزيان ليكواسيون ريدويت. شفنا كيفاش نرسمو اون دروات باس باغ اون دروات معروف بليكواسيون ديالو. قلنا ليكواسيون دروات يكون معروف بشي ايكواسيون، كنحدو دو بوين منو وكنرسموهم. كيفاش تنحدوهم؟ كنعزلو اكس اللي بغيتي انت، 0 1، وكتعوض اكس هنا وكتحسب له y ديالو كيعطيك دو بوين كترسم لا دروات. واخا من بعد شفنا كيفاش نحدو ليكواسيون دون دروات باسون باغ ليكواسيون دون دروات في 3 د الحالات. الحاله الاولى الساد. دونك باش تحدد انت ايكواسيون دو دروات كتحسب ام كيتحسب ب3 د الحالات. الحاله الاولى الساد الا كان لا دروات كيمر من 2 نقاط، يعني مثلا 2 بوين نسميوه دروات بي سي، يعني كيمر من بي و سي. كيفاش كنحسبو ام الساد؟ الميثود ام ايكال y بي موان y سي سور x بي موان x سي. ملي كتحسب ام كتعوضو هنا وموراها كتحسب بي. كيفاش تنحسبو بي؟ حنا قلنا كتعوض بشي بوين من لا دروات، اي بوين بي ولا سي وكتحسب بها بي. كتعوض اكس و y بلي كوردوني ديال شي بوين من لا دروات. الميثود الثانيه هي فاش يكون لا دروات باراليل ان اوتر. دونك دي باراليل دلتا تاخد الميل ديال الدلتا الكوفيسيون ديال دلتا وكتعطيه لدي. دونك باش يكونوا دو دروات باراليل تيكون الكوفيسيون ديال دي هو الكوفيسيون ديال دلتا. دونك كتقلب على الكوفيسيون ديال دلتا ملي كتجيبو من ليكواسيون ديالو. الا عندك ليكواسيون ديالو كتحددها منها، تاخد منها الكوفيسيون كتعطيه لدي، وملي كتلقى الكوفيسيون ديال دي كتعوضو في ليكواسيون موراها كتحسب بي. باش تحسب بي ضروري خصك بوين، ولا ضروري غيعطيك بوين، حيت ما يمكنش يقول لك عطيني ليكواسيون ديال دروات باراليل دلتا وصافي، حيت كاين ما لا نهايه من لي دروات، اون انفينيتي نتاع لي دروات كي سون باراليل دلتا. دونك واحد بالخصوص خص يعطيك بوين، تيعطيك بوين ضروري ما تيعطيك بوين باش كتحسب بي. الحاله الثالثه فاش يقول لك دي بيربونديكولير على شي دروات اخر. دونك فاش يكون بيربونديكولير راه تيكون البرودوي نتاع لي دو كوفيسيون ديالهم ايكال موان زيرو. دونك الكوفيسيون ديال واحد فيهم كيساوي موان زان على الكوفيسيون ديال الاخر. صافي كتقلب على الكوفيسيون ديال دلتا كتعوضو كتحسب الكوفيسيون ديال دي، ومن بعد كتحسب بيه عاوتاني بديك البوان اللي تيكون عاطيك. دونك اون جينيرال هادشي اللي شفنا في الدرس ديالنا، وغنعطيكم على البارتي الاخرى اللي هي ديال بيربونديكولير. غنعطيكم اكزرسيس عليها باش تخدموها مزيان، وابخي غادي ناخدو اون سيري نخدمو فيها الدرس ديالنا كامل. يلا بالتوفيق والسلام عليكم.